عندما يولد المولود يؤذن له في أذنيه اليمنى ويقيم له الصلاة في أذنيه اليسرى بغير صلاة، وعندما يموت يصلون عليه صلاة بغير أذان ولا إقامة. عندما يولد المولود ينظف ويغسل ويقمط لكي يستروه، وعندما يموت ينظف ويغسل ويكفن لكي يستروه. عندما يولد المولود لا يعرف من الذي فرح به واستبشر، وعندما يموت لا يعرف من الذي حزن عليه وبكى. عندما يولد المولود يكون في مكان ضيق ومظلم، وعندما يموت يكون في مكان ضيق ومظلم. عندما يولد المولود لا يعرف من الذي أخرجه من بطن أمه، وعندما يموت لا يعرف من الذي يدخله القبر. عندما يولد المولود كيتجاد مكمش يديه حرص على الدنيا، وعندما يموت كيمشي مسرح يديه. هانتوما كتشوفوا ما دينا معنا والو، ما الدمعة والو إلا عمل. عندما يولد المولود يعرف بالاسم والنسب، وعندما يموت يقولون صلاة الجنازة على رجل، ادفنوا الميت. تتمة الكلام فيما بعد إن شاء الله.